شاء الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اش اخباركم؟ كاين شي برد اليوم؟ ان شاء الله غادي نخرجوا واحد الخريجه، داينكم واحد المحل كيدير فطورات. هاد المرة مشيت انا والوليده، كاينه عندهم الرايب وعجبني بزاف ولقيتهم كيديروا تما الفطورات، وقلت والله حتى نشاركوهم معكم. اليوم راح الحد، خارجين انا والوليدات، هو السي هشام حتى هو راه معنا. السلام عليكم، تبارك الله عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ غادي نديوكم ان شاء الله ونشاركوا معكم. قال لي المول المحل، قال لك دايرين الفطور ابتداء من 30 درهم، 30 درهم. قلت له كيفاش زعما داير؟ وراني البلاطو ديالو، فيه هكا طبيصلات صغار، زيتون، المهم كلشي غادي نوريه لكم تما. غير واش هي لي كاع les suppléments اللي تزيدوهم، المهم زايد في الثمن، راكم عارفين، زيد الماء زيد الدقيق. تبارك الله عليكم، ودعمونا، ديروا لنا بزاف ديال ال partage، ديروا لنا بزاف ديال les likes وشجعونا. راه حنا كنوريكم بليصات اللي زوينين اللي تمشيو فيهم نتوما والعائله. بحال هاد البلايص هادو من الاحسن انكم ديروا لهم partage عندكم في الواتساب ولا بارطاجيو عندكم اخوتي، راه ما خسرت والو. عرفتوا علاش؟ لان يقدر الفيديو ما يشوفوش شي واحد من العائله، بحال الاخ ديالك ولا الاخت، ولا حتى هي تبغي تخرج وليداتها تمشي لتما، وما نخليوش ناس اخرين يجونا لوجده ويقول لك اودي احتاجوا هاد الناس عاد عرفونا بوجده. راه حنا كنضلوا نعرفوكم بهكا بلايص اللي زوينين وحاجه زينة وثمن زوين، فما تبخلوش علينا. وبالنسبة للمحل، انا الصراحة ما عقلتش على السمية ديالو، ولكن راه جاي في الشارع en face الرحاب. غادي نصور لكم localisation ان شاء الله. وجده راه صبحة ناعسه، اليوم الحد. انتم تشوفوا الشارع، هادي داك en face la poste. تبارك الله كاع الناس اللي يدخلوا عندنا جداد نقول لهم مرحبا والف مرحبا، والناس القدام ديالنا اللي ديما مشجعيننا ومكبرين بينا الله يكبر بهم. صراحة التعليق ديالكم ما شاء الله، الله يعطيكم الصحة، شكرا لكم بزاف اخوتي، الله يسر لكم. كما قلت لكم الحد راه يكون الشارع خاوي غير انت كدور، مع العلم راها 10 دركي، راه ماشي زعما الصباح بكري. تحية للناس وجدة وكاع الجهة الشرقية، المغاربة كاملين فين ما كانوا، وتحية للجالية ديالنا. حنا هنايا مجيت العمالة، هنا هادي هاد الساحة ديال المهم مسجد فاطمة أم البنين، الساحة ما عقلتش واش 9 جويي ولا ما عقلتش. حنا غادي نحطوها يمكن هنا l'auto ياك هشام، غادي نحطوها هنايا وغادي نزيدو. المهم هادي هي رحاب، راه en face ليها. شوفوا غادي نقطعو هنايا الطريق. دي راه en face الثانويات، en face الثانوية ديال lycée عمر. هما هادو. السلام عليكم. السلام عليكم. كي داير؟ تلاقيت هنا واحد المتابعة ديالي جات من الخارج، تبارك الله عليها، درك تشوف الفيديو الحصول. تبارك الله عليكم كاملين خواتاتي، كاع الناس ديال الجالية اللي متبعينا. قالت لك راه حنا كنشوفوا منك الحاجة باش كنجيو هنا ان شاء الله نشوفوا. ما شاء الله، شوفوا واش راه كاين هنايا عندهم، واش كاين عندهم الجبن، ها هو شفتوا هذاك les charcuteries داكشي، ها هو كيديروا الرايب normalement. بالنسبة للفطورات كاين عندهم المسمان، كاين عندهم الحريشات، شفتوا كاين عندهم طبعا البيض مسلوق، ولكن هما اللي كيركزوا على الرايب. هذا الحمر هذا راه مسوس، دابا الناس اللي ما كياكلوش السكر. تبارك الله عليكم اخواتاتي، هانتوما عندهم حتى الملوي ها هو. غادي نعطيو لكم الاثمنه ان شاء الله في التالي، غير بقاو معنا وشجعونا الله يجازيكم بخير. نسولك اختي الله يعطيك الخير، هذا هو الفطور ديال 30 درهم ولا زايد شوية؟ لا، هذا هو الفطور ديال 30. هذا هو ديال 30. زيديني هنا الجبنة كما درتيه لي. كاين الجبن معاه، تبارك الله عليك. صحة وراحه. طيب. ها هو ومعاه الرايب، البيض، الجبن. شفتوا كيما هكا الفطور ديال 30 درهم، فطور اللي زوين. جيبوا عائلاتكم وليداتكم ومرحبا بكم. هانتوما هذا الجبن ولا واش هو هذا؟ زبدة بلديه. زبدة بلديه. بحال هذا هكا قويبسه شحال دير لي؟ 25 درهم. دو 25. 250 غرام. واه، راه عندهم حتى هنايا بسيطلات، ها هما شوف les petits pains، ال croissant. بسطيلة كبيره، صغيره. تبارك الله عليك. وهذا هنايا واش هو هذا؟ à table هذا. ها؟ هذا الرايب. الرايب. servi هنا à table. d'accord، واخا، تبارك الله عليك. Les jus، les petits suisses هما راهم كاينين، ها هما شوفوا معايا. suisses، les jus، yogourt. بالنسبة للثمن، انا شفت بلي عندكم ثمن زوين واخا نتوما جايين plein boulevard كما كنشوفوا. ال prix دايرين حنا البكري ديالنا كلشي. يعني حوايج ديالهم اخوتي. كلشي nature، كلشي الصنع nature. ديالهم، تبارك الله. كلشي 100%. بحال الزبده، ملي شفت عندكم الزبدة بلديه، شنو هو اللي 70 درهم؟ الجبن. الكيلو. الكيلو، d'accord. انا المرة اللي فاتت ديت عليك وحده 25 درهم اللي ما كاين تبغيش 18 تدي. درهم وطلع. الله يرحم حسب الميزان، بغيت غير 10 درهم نعطيو. والزبده البلدية حتى هي؟ هي موجوده، 100 درهم الكيلو. 100 درهم الكيلو، تبارك الله عليك. غادي ندوقوا فطوركم وان شاء الله نقول لكم كيفاش جا. تبارك الله عليك. نزيدكم البنات، هذاك l'espace كامل الكبير اللي وريتكم راه عندهم الفوق، ها هو شوفوا، راه ولادي جلسوا الفوق. زوين زوين، سميتو بيبو، ها هو بيبو، محلبة بيبو. espace زوين عندهم هنا الفوق. ستيكة حليب واحد الجدي كاس اتاي. 30 درهم الحاصل. كما قلت لكم، الا زدتو شي حاجة راه كاين les suppléments. واش اختاريتو نتوما؟ مسائل. شكرا. شكرا، بارك الله فيك. دو ديال الدراري فيه حليب والشيكولا. تبارك الله عليكم كاملين. كيما هكا راكم تشوفوا 30 درهم، حنا زدنا مسمن، حريشات. المهم petite براد. غادي يجيبوا لنا يجيبوا لنا خبز والمسمن والحرشه. بالنسبة لهذا الفطور كما قلت لكم فيه هذا املو، البصيله راه كبيره، ها هو باش ما تقولوش راه طبسي غير صغيور، ها هو فيه الزيتون الكحل، فيه زبدة بلديه، زبدة بلديه طبيصيل صغير باش نكون صريحه. كاين زيت الزيتون تا هو طبيصيل صغير، كيعطيكم معاه عسل، كيكون هذا الجبن طبيصيل كبير. ها هو يا خوتي، انا من عشاق الجبن هذا. وكيديروا معاه رايب، ها هو الخبز ديال الزرع، ها هو شفتوا واخا الخبز ديال الزرع، وكيعطيوكم معاه اومليطه بهذا الشكل هكا. داكشي زوين، 30 درهم مع خوتي. روحوا استمتعوا نتوما وليداتكم والديكم، خرجوا لي الوالدين. انا اليوم عيطت للوالده، الاخت ديالي كدير واحد la formation، ايوا ما جلستش صافي ما قدرتش نخرجهم اليوم. شوف قولي بلا ديك الصوت. جبنا هاد البسيطات ديال الدجاج دايرينهم ب la pâte à filo، ماشي الورقة ديال البسطيله هادي، زوينين مقرمشين واعرين، هادو ب 15 درهم. المهم ولادي راهم كلاو ما شاء الله، كاين اللي ما قدرش يكمل فطورو، شوفوا بحال هنايا راه اغلبية ما كملش فطور. ولدي الاخر جمع البسطيله ديالو غادي يديها معاه، ها هي. المهم بغيت نقول لكم بلي فطور ديال 30 درهم راه مشبع بالنسبة للشخص واحد. صراحة حنا ما قديناش نكملوا، شحال من حاجة ما قديناش. المهم انا كملت كلش، راني نهضر عليهم نهضر عليهم هما. اوا شوفوا حتى الاملو ديالهم راه عاد باقي. هذا هو خوتي تبارك الله عليكم. ما شاء الله. ما شاء الله الدعوة راه عندهم عامرة، فهمتوا؟ ما شاء الله زعما تبارك الله هادشي زوين ونقي والناس كاينين، الناس جايين عندهم هنا. بالنسبة ل l'emporter شوفوا الرايب كيفاش كيمشي، تبارك الله عليكم الصراحة. شكرا لكم اعزائي على حسن المتابعة، كنت فرحانة بزاف انني تقاسمت معكم اليوم هاد الصبحية هادي. نتمنى ان شاء الله ان الفيديو ديالنا يكون الاعجاب ديالكم. خليونا بزاف ديال like وال partage والاشتراك، ونتلاقاوكم ان شاء الله فيديو احسن من هذا. الى اللقاء.